ሁላቸውን እድሜያቸው ቤተሰቦቻቸው እንዴት ይጠየቃሉ ካላቸው እነዚህ ሰዎች የሰውን ደም ብር እየተቀበሉ ሄሎ ሰናይዲ በጠዋት ሄደው ቤተሰቦችን ያወጣቸዋል። ጀነራል ራሶች ሂዱ። አሁን ተክላይ ደውል ታውቃላችሁ። ማርያም ሄሎ መርሓባ ተክላይ ሰላም ዶ إيش لعل 4 ጊዜ يدوي لك تخلاي ردي خاني لعل 5 ጊዜ يا anyway ايش بقى تغير كاي حساب للستيل ناو تقم يقولون تازمو تديا ولا زلاديا صدرخا مستتحازو مستحانقو شعوق تمسح زحو اوكي اذا كل انا حمشت غزي دوي لك ابز حج الساعات زي انفسترنا عالمنا كمان يدقسني تردخني امتينا عبد خبز مسرغحنا يا كيف تخبى فنجخه تقلعه او تخا تسدخ كيف تخبى فنجخه بلك الله تردخان بنسخم بزسرحكم وجبن حزب تግራይን ትግራዋይና ይጽረፍን ሌባን ሩሲ ይዝውክር تردخني نسخم كاتقول عها لومي صباح يكون مساخم الله دحر حج مزقط ما نغرك انا بلك له اسكابل على جنرالات اسكابل علوت يزبلك له دويله صدرها خمصوني بمولهم زاول عزي اخي تسددت كاني صدراي كريوم ميلك تحسب قبل صباح نيه انا نسخن رخبيا ناتي حيل ديز بس ناتك حيل خانه بسوشال ميديا زي اختينا ده تردي خاني لمينك قلت معلتم مولو تمرتي قديفه سرحي قديفه نعاخا خل من ليتن قطر اغله تردي خان بتخلي لعلزيا انا عايزاربك قلعه اي موتتن مساخم الله تردي خاني الله او تخم تصدوا حجوني بلك هلو نا بدي خان ابغنك حلفه سمعي خيوني ترى ابكل تدقيق ناي جنرالات سلكزوم انا خاني حجون ازي اني بلك تخلي تقول عاوتي خسد تخلي تقول عاوتي خسد ازي خنقرك تخلي سمع اي سمعك تخلي سمعك يا اخلق تخلي اسكاب حج سمعكوها ياكل تردي خاني اسكاب حج سمعك دحر حج يسمعك قول عي موتتن او تخا تسدد خا تسدد زي ما تسابن تسدد خا تسدد توت قول عي لا زموتت قول اخدام دفعنا خوطلك بالش زحوي صباح نغو ادي 500 تابزي خاني كتوصخ اموراو كي تعصب انك كنغرو هذا غزي اصقعيو مسلكو تخلاي امين يسمعك له ده سمع تخلاي كنغرك هذا نجر هانا نادفن إثيوبياوي دك أنستيو دمنا ناينا قالنا حفتنا ماننتنا أيا تصدقوا خينها سددا كاتبلي مساهمة